السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني، أخوكم أبو يحيى بحييكم. فيديو سريع، يعني اللي ببحث على سكين أوركس اللي هي أم شوكة، صارت متوفرة حاليا على الأمازون. فاللي بيحب يشتري أمازون، بدخل على موقع أمازون وببحث عنها، وإن شاء الله بتصلوا بسرعة. طبعا السكين موجود بهذا الاسم، Original Oryx Pocket Knife Steak Knife. لما ندخل عليها بنشوف مع بعض انه متاح اكثر من سكين. في عنا هون الاولى اللي هي الزيتون، مقبض خشب الزيتون، وبعدين في عنا البلوط، وفي عنا الجوز. طبعا هي تباع بأكثر من شكل، يعني في منه ال stainless steel وفي منه ال carbon steel. طبعا السعر هاي السعر باليورو 44.95. بالنسبة للاستعراض الصور تكون بهذا الشكل، 11 سنتي نصل، 24 سنتي ونص طول إجمالي. طبعا الأختام معروضة عليها. بيورجيكم إنه في على الخلف الختم الشركة، محفور حفر كمان على الحلقة، وكيف طريقة الفتح. طبعا هي معلومات كاملة ومفصلة، وطبعا شعار الشركة معروف F Herder. إذن هيك ممكن تشتري سكين F Herder بالإنترنت. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.